السلام عليكم متابعينا على اليوتيوب. اليوم عندنا حلقة جديدة ويا الدجاجات. طبعا تع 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 تع، طبعا كلام جديد. افضل اكل يكون الدجاج الكويتي او الدجاج العربي هو اعلاف تاج وباج الاوائل، اللي تعتبر افضل علاج بروتين للدجاج. طبعا هذا دجاج كويتي اصلي، هذا دجاج كويتية، دجاج ثاني كويتية، باقي هذا لا مو كويتي، بس هذا دجاج صغير كويتي، هذا دجاج كبير مو كويتي، هو دجاج عربي عادي عراقي. هذا الدجاجة البيضة عراقية أصيلة، يعني دجاجة عراقية أبا عن جد. واللي يحب هيج محتوى عن دجاج وهيج حياة ريفية حلوة مرتبة يكتب لي بالتعليقات ويدعمني ب like حتى استمر، اشتراك، واذا تحبون افكار جديدة عن تفقيس الدجاج واشياء تخص هذا المواضيع الحلوة بسيطة اكتبوا لي حتى انزل لكم محتوى جديد وانشر لكم ان شاء الله يوميا بهيج محتوى. ضيفوا like، ادعموني ب like واشتراك وتعليق حلو. تريدون انزله افكار جديدة اكتبوا لي بالتعليقات. هذا الديج يسمونه ديج اشقر، لون غريب عجيب، هو كويتي طبعا اصلي. هذا اللون يسمونه لون الاشقر اللي هو افضل لون في الدجاج الكويتي. شكرا.